أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر. أعطينا أع- إنا أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر. أعطيناك الكوثر. أعطيناك الكوثر. كوثر رقر. كوثر. إنا أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر. كوثر. كوثر. فصل لربك وانحر. فصل لربك وانحر. فصل لربك وانحر. فصل لربك وانحر. فصل فصل لمبري. فصل لربك وانحر. فصل لربك وانحر. فصل لربك وانحر. فصل فصل لربك وانحر. فصل لربك وانحر. فصل لربك وانحر. وانحر وانحر. إن شانئك هو الأبتر. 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 हमजा साफ पढ़े हमजा शानिअक إن شانئك هو الأبتر. إن شانئك هو الأبتر. شانئك شانئك هو الأبتر. जी पढ़िए दोबारा بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر. أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر. أع أعطينا أعطيناك. जी إنا أعطيناك الكوثر. إنا
أعطيناك الكوثر كالكوثر كالكوثر فصل لربك وانحر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إن شانئك هو الأبتر شانئك هو الأبتر شانئك هو الأبتر